السلام عليكم. في هذا الفيديو راح احاول اشرح كيفية تصليح باب اللي ما بتسكر بطريقة طبيعية. بتلاحظوا هنا هذا شو بصير، ضغطتين بعلق، لازم اضغطه بالقوة. اوكي. في عدة اسباب ممكنة لهذا الاشي. واحد منهم هو انه الفصالات الموجودة هنا صار وضعها ضعفت يعني مع الزمن وانحلت. لذلك في عندنا إمكانية لازم يعني إنه نفحص هل الباب هو بتحرك من محله. هذا الباب بالصدفة مش هاي المشكلة فيه، ولذلك يعني هو ثابت جدا، لذلك مش هذا الحل. لو انها هاي المشكلة لازم نفحص البراغي من جديد ونحاول إنه نشدها أو نبدلها في براغي اللي هي أكبر. من جهة ثانية في إمكانية ثانية اللي هو إنه مع الزمن خلينا نقول الإطار أو الإطار تبع الباب هو تغير من محله. يعني في احتمال إنه مع الزمن الدار صار فيها حركة معينة ونزل عندنا الإطار الموجود هنا، ولذلك صار يطب فوق أو إنه صار يطب في هاي الناحية. والحل بهاي الحالة إنه لازم نستعمل ورق زجاجي نحط الباب من النقاط اللي هو بيصطدم فيها عشان نصغر الباب ونلائمه مع الشكل الجديد للإطار، لأنه طبعا مش راح نقدر إنه نغير شكل الدار من جديد ونحل هاي المشكلة من أساسها. ولكن في هاي الحالة أيضا مش هاي المشكلة. المشكلة الموجودة عندنا اليوم هي حالة ثالثة، اللي هي إنه الباب لوحده هو بسبب الفصالات هو بتحرك بهذه الطريقة، يعني شوي مال. ونلاحظ الاشي انه بنشوف انه النقطة اللي بتخرج منها هي موجودة هنا، واذا بنطلع للاسفل انه الفراغ هو بيزيد كل الوقت. لذلك عندنا زي مثلث نوعا ما للاسفل. والحل في هاي الحالة انه لازم انه مش نشد الفصالات الموجودة يعني البراغي، وإنما لازم نغير هاي الفصلات اللي هنا، إنه زي إنه نشد الباب، نشد هاي الفصالة باتجاه الاتجاه الخارجي للباب، خلينا نقول، أو الداخلي للباب. أوكي. يعني باختصار هذا الباب بدنا نشد الفصالة اللي ترفع الباب من فوق. لذلك لازم ناخذ هذول الأجزاء الموصولة في الباب ونحركها بهذه الطريقة. خلينا نشوف شو الطريقة العملية. طيب، اللي لازم نسويه هو إنه نحل المسمار الموجود هنا عشان نخلي الباب نقدر نعدله. راح استعمل هاي الأدوات. لازم نستعمل أي آلة اللي هي خلينا نقول مسطحة وغير سميكة، اللي تقدر تفوت بين المسمار الموجود هنا في الأعلى وبين القطعة اللي تحتها. أقدر أعمل بهذا الشكل عليها، وبعدها بعد ما قدرت شوي هسه دخلت، لازم شوي نعمل بهذه الطريقة. انتبه إنه ما ينطرش المسمار. هذا المسمار الموجود هو وسخ، لذلك انتبهوا إنه ما توسخوا الباب أو الحائط. والآن بدي أعدل الباب بطريقة اللي يبقى في الوضع الصحيح تبعه. بدي أعدل الباب عشان يبقى في الوضع الصحيح تبعه، عشان أقدر إنه أعدل بعد هالفصالة حسب هذا الوضع. لذلك لاحظوا شو بساوي. بدي أغلق الباب بالطريقة الصح. اوكي، هو طلع من محله، أغلقه بالطريقة الصح. والآن لحظة هنا بدي اضع اي شيء في الاسفل اللي يرفع لي اياه. اوكي، انا راح استعمل هاي القطعه، ولكن طبعا اذا في عندكم اي قطعه ثانيه اللي ممكن انه ترفع الباب بطريقه احسن، مثل المثلثات الخشبيه اللي بنحطها تحت الباب مثلا، انا راح احط هاي القطعه، بستعمل هذا المفك. اوكي، بدي شوي احطه لجوا. اوكي، الآن أنا شايف إنه وضع الباب وضع أفضل. والآن بدي أعدل هاي الفصالة حسب الوضع الجديد. راح أستعمل أجرب أستعمل هاي الآلة
لازم اعدل القسمين او الثلاثه، بتعلق بالباب الموجود عندكم او الفصلات. اعدل القطعه اللي هي موصوله في الباب، مش القطعه الموجوده في الاطار. لذلك بدي استعمل مثل هاي الاله حتى نجرب اذا قياسها ملائم. وبدي اضغط لجوا، اوكي، بهذا الاتجاه. لذلك اضغط بهذا الشكل، بهذا الشكل. لا، بدي استعمل هاي لازم نستعمل القوة بالضبط. هاي الطريقة، طبعا في عندنا هاي القطعة الصغيرة اللي لازم ننتبه انه بالايد نقدر نعملها بهذا الشكل. الآن بجي بحط رجع المسمار على امل انه يدخل بطريقة صحيحة. تمام. بلاش نفوته على الاخر لانه في احتمال انه نضطر اخر مره انه نقيمه، لذلك خلينا بهذا الشكل منيح. الان بحاول انه اشوف الباب تصلح، نخرج كل الاشياء. الان بسم الله نجرب هاي الطريقه. تمام، كل شيء رائع. لذلك الان بدنا نضغط هون هاي الطريقة. نجرب آخر مرة. بسم الله. هاي الطريقة كل إشي تمام. بتأمل إنكم استفدتوا من هذا الفيديو زي ما أنا استفدت. أنا تعلمت هذا الإشي طبعا من اليوتيوب، من فيديو في الإنجليزي، في واحد هناك بيشرح هاي الطريقة، والحمد لله إنها زبطت من أول مرة. يعطيكم العافية وإلى اللقاء.